التخزين الدولي للتوقيت المحلي شيلة تمام الساعة 2 بعد الظهر و35 دقيقة. براحتكم وسلامتكم البقاء جالسين في مقاعدكم إلى أن تتوقف الطائرة نهائيا وتطفئ شاطرة تحسينات المقاعد. درجة الحرارة الخارجية 12 درجة مئوية. من ركاب الترانزيت والمتابعين سفرهم إلى محطات أخرى مراجعة الموظفين الأرضيين داخل صالات القادمين. أود أن أشكركم سفركم مع طيران الإمارات.